بالغ كاذب بهذه السيدة هذه، لان امي شرفه ماشي امراة عندها قناة ولا امراة اللي يعني تجاوبت معاها. امي شرفه ما تجاوبت معاها، ما هضرت معاها، ما تكلمت، دارت لها التشهير و10000 طالعه وال super chat كيتلاح، كيتبنوا بديك الكلام اللي كيتقال لامي شرفه. ال dossier ديال امي ديال البعراويه مشى خاوي، وهذه يرجع لل dossier اللي استمعوا عليها على شرافه، وهيتزاد فيه شكاية على الشكاية الكيديه اللي حطت بامي شرافه، لان امي شرافه ماشي واحد المراة اللي عندها قانه باش تنوضي تكذبي وانت جالسة كتضربي حتى في المنبر الاعلامي اللي طلعت فيه العمه ديالي، جالسة كتضربي فيه، لان المنبر اللي طلعت فيه امي البعراويه طلعت فيه عمتي، خصو اولا يتاكد من الهوية ديال ديك الانسان، ثانيا يشوف la carte nationale ويطابق الاسم، لان هذه عمه. انا كنيتي المساعد، خص العمه تكون كنيتها المساعد. دابا انت ضربتي في المصداقية د عباد الله كاملة، ضربه صحافي، ضربه في واحد المراة اللي ما عندهاش يوتيوب، ما عندهاش قناه. واش غادي نقول لك؟ كنعطيك عهد الله ها حدا هاد المتتبعين، الا ما هبطتيش بشرافه عمر هاد اللحية هادي تحسن، والا ما هبطتيش برايان عمر هاد اللحية تحسن. وعرفتي المقطع اللي تحط لك هاد النهار تزادت وزدتو لك حتى انا ديال الشكاية مشات للزبل، الشكاية مشات للزبل. نشوفوا حنا واش الشكايات الناس كيمشيو عند القضاء، والقضاء واش كيرمي الشكايات في الزبل؟ يقدر تدخل الحفظ تقولي صدقت الشكاية فاشله، ماشي الشكايات كيمشيو للزبل. شكون هيكون باك انت باش الشكايات يمشيو للزبل؟ شكون هو انت؟ لا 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 ناديه، تحية لك وللزوج ديالك وللطفله ديالك ولام يامنه. شكون هتكون يا ناديه؟ ايوا دعوه ام يامنه تقرجت. الا قالت شريفه دريسيه راه شريفه ايسيه. دعوه ام يامنه هاد النهار تقرجت في البعراويه. من دابا 3 ايام تعين الجلسة من عند وكيل الملك، تعين جلسات ان شاء الله باذن الله الواحد الاحد، وديك الساعة شوفي ندوزي معاه عند وكيل الملك، شوفي واش يدوزك جلسات ولا يدوزك في حاله اعتقال ولا. ديك الساعة حنا ما كان اللي دارها القضاء مرحبا، اللي دارها القضاء مرحبا، واذا حكم علينا نخلصوا معاك كفالة ما عندناش غرام ديال المشكل، غرام ديال المشكل ما عندناش. قلت لك بقيتي طيري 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 وزروال، يلا قلعي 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 طوموبيلتك تلقاك باب المحكمه. ياك عندك الدليل؟ اين هو الدليل؟ دليل عندي طوموبيل غنقلع، اين هي الدليل؟ فين هو الدليل؟ ها خص هنا الدليل يبان، خص الدليل هنا يبان، الدليل هنا يبان. خوتي شي حد يدعم لنا هذا ال live الله يكبر بكم، اللي يقدر يدعم لنا هذا ال live جزاه الله كل خير. اين هو الدليل؟ عطينا الدليل اختي، حنا بغينا الدليل، بغينا امي شرفه، راه وقفت لنا امي شرفه ما اعتقلوهاش، راه حنا مفقوسين، حنا بغينا نخدموا، حنا بغينا الشرشور، حنا بغينا الحبس غير طيحه ونوضه ماشي روضه. حنا بغينا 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 حنا بغينا بعدا باش حنا نبقاو نمشيو للحبس ونزوروا امي شرفه ونخرجوا ونقولوا عليها راه غلاضت وزيانت وراها بياضت وقالت لنا ما تطلبوش تنازل. حتى حنا بغينا نعيشوا هاد الادوار، ما نستحقوهمش، ما نستحقوش هاد الدور، هاد الدور اخوتي ما نستحقوش حنا. ها حتى حنا بغينا اللي عنده شي حق ياخذو، اللي عنده شي حق ياخذو. وانت ها عقلي عقلي وتشوفي واش هادي تهبطي بجهد الله وبجهد الظلم اللي تعرضت له خالتي. انا صحابك دخلتي مشات، قلنا لك حنا دايرين لك الصف النوبة، دايرين لك النوبة. اه يا مولا نوبه، اه يا مولا نوبه، دايرين معاك النوبة، شادين معاك دقه دقه، غاديين معاك زطمه بزطمه. كتسمعيني؟ زطمه بزطمه غاديين معاك. هتمشي تقولي لهم عمتو شرفه طلعت في منبر اعلامي والشرفه طلعت في هذا. خبرك القضاء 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 القضاء. انا خوتي اللي يدير لي live كيدور، القضاء ما معاهش اللعب. الو سلام، راني في ال live، الله يعطيك الرضا، راني في ال live. القضاء ما معاهش اللعب، القضاء ما معاهش. راها طلعت في منبر اعلامي وسبتني في بالتليفون. كسولتيني نقول لك الله يا اخي، سنين نقرا السمية ديالك يحفظك. القضاء ما معاهش اللعب، ما معاهش التفليه. انت بغيتي طيري، بغيتي طيري. انا مول ال super chat، انا نشكر خويا العزيز الغالي ولا اختي، يكبر بيكم يفرحكم الله سبحانه، الله يستركم. دم ال super chat امينه، دم السوبر يويو يويو، الله يقوي رزقك، الله يحفظك يويو. انا مرحبا بك، وانت ما تبكيش. خوتي واعتقلوا شرفه يا خوتي، خوتي وما كنتش ناوي عليها يا خوتي. شحال معنا في ال live؟ خوتي يا خوتي يا خوتي وما نويتش عليها. خوتي وغير الصباح طلعت معاها وهضرت معاها في التليفون قبل ما يقدموها. خوتي يا خوتي يا خوتي يا خوتي يويو، ودعمتي يا يويو هاد المسجونه، الله يوقف معاك يا يويو. ما تبكيش انت، خليني غير انا نبكي، انت ما كتعرفيش تحني القلوب. خوتي يا خوتي مشات شرفه يا خوتي. خوتي قرا لي شحال معنا في ال live باش نبكي مزيان. شحال معنا في ال live؟ 2000. ما قداليش. والشرف سوات عندكم غير 2000. والشرف سوات غير 2000 اخوتي. والشرف تستاهل غير 2000 يطلعوا معاها يا خوتي. وشرف داوها في ويط ويط اخوتي. وشرف قدموها في ويط ويط اخوتي، راهم غاديين بها مسكينه. شحال معانا؟ تزادوا شي لايكات ولا والو؟ مازال ما بغاوش يزيدوك. اخي تزاد امك واخا مشات للحبس ال live ما طلعش، ما فهمتش علاش. الناس باغيين فيها الخدمة، الناس بغاو فمك الخدمة. طيحوا لي اللايكات هاهم. خرجت خرجت خرجت، ما بغاوش على امك الحبس. الناس كتباكا في السطوحه، ما بغاوش اختي لامك الحبس. كاع ما طلعت معنا 10000 واخا فيها الاعتقال ما طلعتش. ما عرف علاش اختي، هي كلشي كيحمدها لها. امينه امينه الناس بقات في السطح كتلح من السطوحه، ما فهمتش علاش. ما بغاوش على امي شرف الحبس، ما بغاوش على امي شرف. الناس يديهم بردوا عليهم، ما قدروش يديروا لنا حتى اللايكات. شكرا لكم، كلشي اللي تيقول الله يجزي لاله شرفه، الله يحفظ لاله شرفه، الله يحفظها مسكينه، الله يخليكم ليا كلكم. شكرا لكم. ما كنعرفش نقرا التعاليق، ماشي تعاليق، السميات، كلشي مقلوب، كلشي مقلوب. يقوي رزقكم. طيبة الله يسهل عليك مينا، الله يستر، الله حاده، الله يحفظك. كي جيناك عطي كلمة، عطي كلمة، عطي ملي كانوا دايين امك شنو اول حاجة تنقول شكرا للقضاء المغربي النزيه، والله ينصر سيدنا، والله يطول له في العمر، ينصر القضاء المغربي، والله يخلي الناس الحموشي. وتحياتي للقضاء ديالنا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. خوتي وخواتاتي، انتم عارفين انا خرجت نقولها يعني في القناة ديال خويا سعيد، انا بحالي بحال خويا سعيد، انا كان كيخرج ويقول لي بحال حنايا ما بيناتنا الشك. انتم عارفين بانني انا دايرة شكايات، ماشي انا دايرة، انا داير راجل اختي، دايرة ماما، داير ولد حبيبي، كلنا دايرين شكايات بهاد السيدة هذه اللي تطاولوا علينا وتطاولوا على ميمتي وسبوا ميمتي وعايروا ميمتي وداروا لها تشويه السمعة يعني على المباشر في live فيه 10000. كذلك عطات تحرض قنوات اللي معاهم طلع 10000 اللي سبوا لي الام ديالي، وبالدليل عندي كلشي بالدليل صوتا وصوره. ما علينا. كذلك تعطات تصويره ميمتي، هادشي كله استمعوا لنا ليه. علاش تعطلات؟ بالنسبة للناس اللي تيقولوا لي تعطلات الشكاية ديالك، الشكاية ديالي لان كان جا داك المشكل ديال الاضرابات، عرفتيهم اخويا سعيد؟ ديال الاضرابات اللي كانوا تعطلوا. حنا صبارين، سمعيني، حنا فوقاش ما جا الحبس ينفع. ما عليناش، ماشي مشكل. المهم تحياتي للقضاء المغربي النزيه. ما عليناش اخوتي، هي هذيك كانوا استمعوا الام ديالي، استمعوا لي انا، مازال ما استمعوش غير الراجل فاطمة الزهراء وولد حبيبي، هما اللي يستمعوا لهم. ما عليناش، هي هذيك الشكاية استمعوا لها هي نهار الثلاث، نهار اليومين وهي غاتره، نهار اليومين وهي غاتره، راه استمعوا لها. راه ما قدرتش تخرج تقول لكم راني كانوا كيستمعوا لي، راه استمعوا لها فاش كانت يومين غاتره، يومين غاتره، الثلاث والاربع، خرجت نهار الاربع مع 5 العشية. ما عليناش، ماشي ثلاث استمعوا لها وفاش استمعوا لها مشات بحالاتها، ولا غد ليه عاد خرجت. ما عليناش، لا غدا تخرجوا في live باش تفهموا شنو واقع، حيت انا كاينين الناس بزاف سولوني، قلت لهم انا ما نقول لكمش دابا. استمعوا لها الثلاث، استمعوا لها وجات بحالاتها. سيد المخزن، تحية للقضاء المغربي النازي. دعمونا هذا ال live، الله يكبر بكم. لا بديه الاربع العشية هي باش حلات live، ما جبداتش الموضوع ديال هذا الشيء. استمعوا لها وداك الشيء مشى للمحكمه، وتحياتي للقضاء المغربي النازي تيطالعوا عليه عاد باش غادي يحددوا نهار التقديم، باش تعرفوا انتم هاد اليومين ان شاء الله. واش كاين تقديم بيناتنا؟ قلت لكم في هذه السيمانة كاين التقديم ان شاء الله. تقديم، وتحياتي للقضاء المغربي النازي. فاش ما لقاتش دابا على راسها شنو مشات دارت؟ مشات دارت قال زعما بمي، هي تيسحبها هي امي اللي شاكيه بها، دارت شكاية بمي، زعما امي اللي طلعت دارت راسها عمة سعيد وامتحنات الصفة ديال عمة سعيد وطلعت. ما عليناش، هادشي كامل دوزناه. اليوم مشينا عند القضاء، تحياتي ليه، استمعوا لنا، الله ينصر القضاء والله يوقف مع القضاء والله ينصر سيدنا. والحمد لله ديما تنقول لكم كون كان ما كانش القضاء قسما بالله كل واحد كلا واحد. استمعوا لنا واستمعوا الام ديالي، واخا امي ما جاتش وطلعت راه مسكينه مع كاينين الدروج، الله يحسن العواد ما كتقدش تزيد، وراه سعيد عارف ما وصلت لتما حتى عرفتي في كل دقيقة كتزيد كنحط لها كرسي. ولكن كنقول لكم اقسم بالله يا العدد اللي داز على امي هذا النهار، يا كنقسم لك فمي بالله. شوفي ماشي فين كيحلفوا به العيالات، باش كيحلفوا به الرجال الشلاغميه، ما تفك معاك وما تفك معاك امي، وحق مصحف الله والله يرزيني والله لا يخليني ويعطيك. سمعتي درتي باش ما تصاولش عليا، وقسما بالله يا تتخلصي غالي باش نوري. دابا قالت على امك طلعت، وخالتي شنو تقول عليها؟ عند من طلعت؟ وراس اختي وراجل اختك وابراهيم والحبيب اللي عاطيه القنوات يضربوا فيه. خوتي دعمونا هذا ال live. شوفي واش تربي ولا ما تربيش بجهد القانون. واش هذا شكون اللي كيبغي امي شرفه؟ هنا هيبان راك بينتو سعيد بان امي شرفه ما عندكمش التوش اللي كيبغيها هنا هيبان في هذا ال live. يا الشفاره المحسنين د عباد الله، يا السراقه المحسنين د الناس. عاد باش تهضري ونوريك التطاول ونوريك، حيت انت موالفه، انت موالفه غير كتدابزي مع شي واحد كتمشي ديري به شكاية كيديه، سمعتيني؟ هي كدابزي مع شي واحد كتمشي ديري به شكاية. ولكن تحياتي للقضاء المغربي النزيه، والله ينصر سيدنا والله يطول. شوفي ان هيبقاو معاك حتى الاخير، عندنا الانفاس، سمعيني. تحياتي للقضاء والله ينصر سيدنا، وغادي نبقاو معاك حتى التالي، سمعتيني؟ حتى التالي، فهمنا؟ عمرك لا طولتي على سيادك، شتي عمرك. شكرا مينا، شكرا، الله يخليك مينا يقوي رزقك مينا، شكرا ليك، الله يحفظك، الله ينورك مينا، الله يخلفهم لك خليفة الخير مينا، الله يكبر بك، الله ينورك، الله يخلفهم لك بالعشرات. مينا شنو؟ مينا حيت الاسم مقلوب. الجميلات قلبي كل شيء انتم. الله يخلف عليك لاله مينا، الله يقويهم عليك امينه، الله يحفظك، الله يحفظك يا غزواني، الله يحفظك، الله يقدر يدعم لنا هذا ال live، الله ينور وجهه. عطي الغفور رشيده ويا مينا كلامونيت، خويا مينا عطيها كلامونيت فقط امي شرفه، ها هي كتبات لك، عطيها. الله عطيتها في ال super chat، عطيتو لها. غفور رشيده طلعي لي العزيزة، كتعرفي راسك راكي عزيزه غفور رشيده. الله يخلف عليكم كاملين. الا ما ربيناكش، الا ما وريناكش النجوم بالنهار، عارفين اللي ولدونا ولدوا فينا غير الخلا بحالك. كتعرفي النجوم في عز النهار، غادي تشوفي النجوم في عز النهار ان شاء الله. النجوم في عز النهار نوريك باش عمر امك لا عاودتي طلعتي وطاولتي على السياد، باش عمر امك لا عاودتي طلعتي وشركتي فمك مع سيادك. نوري لامك عمرك لا عاودتي تلوحتي على الناس. الا كانوا نتوما والديكم ما عندكمش عزاز والام ما دايرين لاش، حنا تنقول والدينا عندنا عزاز. الا كنتي لا يحمق انت، الامهات امواتنا عندنا عزاز، باش امواتنا ولدونا وضربوا علينا تماره وتجي انت خلايفي 10000 تسبيها وتعايريها. اقسم بالله الا حقي ما ندوزو، اقسم بالله حقي ما يطيح الارض. سمعي بالقضاء، انا ديما تنقول لك بالقضاء، والله ينصر سيدنا، والله يطول له العمر، وكلنا الام وكلنا ام يامنه وكلنا ام يامنه المقهور. مازال تشوفي الشكايات ديال ام يامنه بجهد الله، مازال تشوفي الشكايات ديال ام يامنه بجهد الله، سمعتيني؟ مازال تشوفي الشكايات ديال ام يامنه كيتقاطروا، وديال اب ملاك، وديال الاب ديال ملاك، وديال ناديه اللي تعرضت لجميع السب والقذف. ما عندك انت باش بقاو الناس كيعايروها بالمعيور اللي كيتعاير به علال. بغيتي تلصقي لها التهمة مع علال باي طريقه، باي طريقه بغيتي تلصقي فيها التهمة ديال علال، سمعتيني؟ مازال لالاك ناديه ناديه اللي هادي تزمت امك عاود وما هتفكي رجلت وحلك رجل، تفكي رجلت وحلك رجل، تفكي رجلت وحلك رجل. كتسمعيني؟ عمرك ما هادي تفكي. والله هزي القصب وقولي ها هو، وهو كيتماشى وهو كيتقاطر وهو طالع هواد، وها حنا معاك هنا في هاد الساحة. وهنيئا لامي شرافه اللي زيرت لامك وخرجت لك العينين ديالك، ومازال تزيد يخرجوا لك العينين، ومازال ان شاء الله انا وياك الا ما قدني محامي ندير جوج ان شاء الله الرحمن الرحيم. وها انا وياك في الساحة حتى تعرفي با من باك. سمعتيني؟ تيبان با من باك، ويبان واش حنا والدين الشفاره، واش حنا والدين السراقه، واش حنا والدين اللي كيديروا هاد الاجرامات هادي كلهم. لا انت ولا خانطين خانطين. انا بقى فيا مسكين، بقى فيا مسكين، بقى فيا اخانطي. سمعتيني؟ يلا نشوفوا عاوتاني شنو هادي تجبدي لخالتي، وهادي جبدتي لها طلعت المنبر، وغنشوفوا عاود خالتي شنو هادي تجبدي لها ان شاء الله بجهد الله. دير على فاطمة الزهراء حبيبي اللي لقيتي هذيك تعاير. وركزي الحراق اللي صيفطتيه يحرق، اللي صيفطتيه يحرق ومشات له فلوسه، الناس ما بغاتش تهضر، الفلوس ديالو غادي ترديها باي طريقه، غادي ترديها. ال audio كاين، فاش عطيتيهم النمرة ديال الحراق، فاش صيفطتيهم عنده بال audio، بكل شيء كاين، كل شيء غادي ينزل. كتسمعيني؟ انا نوريوك انت ما قدك يوتيوب، ما قداتك التجارة في البشر، ما قداك حتى شي حاجة، حتى حاجة ما قداك، ما قدك والو. انت ما قدك حتى سخط، حتى سخط ما قدك. والله معاك ما حنا متفارقين، والله معاك حنا ما حنا متفارقين. باش تكوني شكرا لك حسن خويا، الله يكبر بك مول السلعة، الله يحفظك. واللي كيبغينا يهجم على مول السلعة، الرجولة منذ الطفولة، الله ينور وجهكم. كتسمعيني؟ الشيطان على حبابك مازال ايام الله طويلة، والحماره كي كتقولي انت مشايه، ها حنا معاك في الساحة. تجي انت تحطي وديري الشهود وديري راه كاينين والشهود كيشهد بلا، واش المخزن كيشهد بلا الصورة؟ الصورة هذا يوتيوب، هذا يوتيوب، الصورة والصوت، الصورة والصوت. وشكون اللي كيتابع؟ كيتابع المعني بالامر، مول القناة، مول القناة اللي كيتابع المكلخه، مول القناة هو اللي كيتابعوا القضاء، ما كيتابعش الخوار الخاوي. سمعتيني؟ مول القناة اللي كيتابعوا. انت غادية كتلاصقه في واحد السيدة اللي بعيدة على السوشيال ميديا ودايره لها التشهير وسباها، خوتي اللايكات الله يكبر بكم، وسباها ومعايراها، وزائد باغا انت تلعبي علينا. انت مازال عاد مازال قسما بالله الحجرة اللي كنتي كتمسحي بها لا مازال محنكه، الحجرة اللي كنتي كتمسحي بها مازال محنكه لدابا، تجي انت تلعبي على عباد الله. راكي غالطه، راكي دفنوك غريبة قسما بالله. لا ضحكوا عليك موكا، ضحكوا عليك وجبتي الربحه مع امي شرافه، جبتي الربحه مع امي شرافه، ولا سامحت لك امي شرافه نسلم فيها ما نعاودش ندور بها، واللي سمح لك. كاينين شي ناس ما فاهمينش، كاينين شي ناس ما فاهمينش، قول لهم راه عاد دخلوا. انت قدمي انت، هذه امينه ستيل، زيدي يا امينه. خوتي تحياتي لكم. كاينين قطعتي بزاف الناس تيقولوا لي العنوان، تيقولوا لي شنو واقع. خوتي واقع غير خير. انني انا داك السيدة حقراتنا بزاف ودعيناها حتى على القضاء، وماشي هي انا اللي دايرة شكاية، دايرة شكاية انا، دايرة امي، داير ولد حبيبي، داير كذلك مرحبا نبيل، داير كذلك اجي انت بعدا راجل اختك. لا انت هضري خوتي بلوكي وما تخليوش امينه تبلوكي، وانتم اللي كتب شي حاجة على امينه ولا عليا ولا تبلوكيو صافي. قايله على راجل اختي بان قال لك مسكين راجل اختي ما عندوش نهار مسكين في الولاية، قايله على راجل اختي بان حباس يعني قايد، قال على امي باترونه، امي قايله في live فيه 10,000 بان باترونه، قايله كذلك على راجل اختي بانه كيدخل بالممات علينا، قال لك وراجل اختي صلاو الدين وما عندوش نهار كذلك، قايله على ما خلات المهم قالت امي وسخات لها السمعة ديالها في live فيه 10,000 ومشات كتجري وما عاودتيلهمش، ومشات كتجري هذيك اللي كتبارطاجيها، هذيك اللي كتبارطاجيها، هذيك اللي كتبارطاجيها، هزيتك ال partage باش انت وهزيتك على المباشر وحطيتك ال audio، حيت داك ال live، داك الفيديو، داك التصويره عيني حتى هي عيني خليها واخا هي، ولكن هي اللي محرضه، هي اللي محرضه، ما عليناش انت تقولي ديالها هي، ما عليناش هي هذيك. كذلك حطيت شكاية بداك السيدة، ولكن حطيت شكاية بهذيك السيدة ديال التحريض، حطيت بال partage اللي خرجت نهار اللي كتسب امي، نهار اللي كتسب امي وقلت لهم كانت تتحرضنا حتى حنا على القنوات، وكانت تتحرضنا حنا انا وسعيد، حطينا الاوديويات ديال التحريض كتقول لنا راه فلان داير ال live خرجوا عطيوه بالاوديويات. قلتها شوفي انا والله ما نكذب يا قسما بالله، شوفي يا قسما بالله ما نتفك معاك. علاش ما قلتي لهم تستمعوا لي نهار الثلاث؟ علاش ما قلتي لهم الشكاية ديال الشرفة ثقيلة اخوتي؟ علاش ما قلتيهاش؟ ولا الشرفة مشات للزبل. خرجي خرجي قولي لنا الشرفة مشات للزبل حتى هي. خرجي قولي لنا بحال مول الكمامة مشات للزبل. خرجي قولي لنا بحال ديال المزيت مشات للزبل. قولي لنا قولي لنا قولي لنا، خرجي قولي لنا كلشي مشى للزبل. قولي لنا راه بحال هاد القنوات. شو بنقول لك؟ تحياتي للقضاء المغربي النزيه، والله ينصر سيدنا، والله ينصر السلطات. وديما تنقولوا الحمد لله، الله يخلي لنا الامن ديالنا. سمعتي نقول لك، سمعتي هضرتي، وقسما ياك انت حبيتي شكايتك، حنا قدام المتتبعين، حنا عارفين شكاياتنا، وانت حبيتي شكايتك. انا استمعوا لي في الشكاية ديالي ودمي، الشكاية ديال ولد حبيبي وراجل اختي غادي يستمعوا لهم، والقضاء بيننا، والله ينصر سيدنا. اليوم اخوتي هي قالت لكم تحطات الشكاية بامي، حيت هي كتعرفوها ديما المشكل اللي شي واحد الشكاية كتمشي الشكاية كيديه باش تقول التبادل. لا لا، بقات تقول لي انا مشيت عند امي، قالت امي طلعت فيت بريس درت راسها لانها عم تساعي. ما عليناش، هادشي دوزناه، كلمة قلبها لا نسكت، هادشي دوزناه. لينا مشينا تحية للقضاء، مشينا استمعوا لمي، استمعوا لها، عاودات هضرات، طلقوا، استمعوا لها. قال لها سمعي اوامر ديال السيد وكيل الملك، قال لها سيري شريفه تمشي بحالاتك، وراتهم ورقة هاد الدوايات، قالت لهم اتحدى انني عمري بنت شي قناة ديال بنتي ولا ديال شي واحد، وهاد السيدة اش دارت لي، اش دارت لي، اش دارت لي، شنو دارت لي. والحمد لله شوفوا عندنا ولاد بلادنا واقفين لنا في كتافنا، الحمد لله القضاء نصرنا، والقضاء واقف لنا في كتافنا. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. الا بغيتوا علينا انتم وتجبرتوا، القضاء كينصف الحق، كينصف الحق. دعموا لنا هذا ال live، الله يكبر بكم، دعموا لنا هذا ال live، ال live طالع وما تخلصوش فيه الا ما دعمتوش. اللي يقدر يدعم لنا ال live الله يجبر عظمه. تفضل. شحال كان ديري اللعبة اللي درتي لي يطا دابستي انت ومرت هذاك سميتو شكون نسيت؟ معاه بان يطون اللي جمال شانيل. دابستي وجمال سبيتي له مرته، دابستي وجمال سبيتي له مرته، قلت له يا اللي دايرين عليها، يا اللي دايرين، يا اللي دايرين، وهي حشومه تقال ياكي. كتقولي على ديك المراة ديك الكلام، ومشيتي قلتي له انا سبيتي الطو، قلت له انا سبيتي الطو. normalement كون كنتي كتحشمي ما تسبيش عيالات الرجال. هذيك المراة ما عمرناش لها، ما عمرناش ضربات شرف شي واحد، هو اللي غيوصل الحق. سبحان سبحانه الا هو. باش تعرفي راسك جبتي الربحه. وعيني الشكاية اللي دايرة بك ناديه، والشكايه اللي داير طيب، والشكايه اللي دايرة ام يامنه، والشكايه اللي دايرة ديك سميرة اللي قلتي لهم دوزت عليكم ودارت لكم وفعلت لكم، مرت سميرة اللي كانت كدير لهم وتفعل لهم. واي اي اي واحد اللي باش ملي تخرجي بال live تجلسي بعقلك وتهضري وتوزني. انا امينه ما لقيتيش مريم ازروال جات قلعت بطوموبيلتها وجات بال Range. لقيتي ال Range على برات الولاية، حطت الادلة. تحط تسخفات، حيت عندها ما يفيد. عندها ما شاء الله، وعندها اسرار خطيرة تبارك الله، الصوت ديالها مسموع، عندها اسرار خطيرة. نهار اللي تحرقت لنا الطنجره وقلناها لهاد العدس الاسرار اللي عندها باش تكون طالعه الله يبارك، الناس يكونوا معاهم 66 واحد، قلت لي الصوت مسموع، صوتها مسموع. عاودنا لها، عندها الاسرار عينا النهار اللي تحرقت لنا الطنجره، وعندها الاسرار عينا النهار اللي طيبنا الفول مزعليك، وعندها الاسرار عينا النهار اللي ما عطيناش الضياف جاو عندنا وتخبعنا منهم. عندها كاع هاد الاسرار يديونا عليهم من الحبس. صافي اخوتي، وقيلا على العدس اللي تحرقت نمشيو جنايات ياك. تعطي اللي بغات. عندها ديال العدس نهار اللي تحرقت لنا العدس. صافي غادي نمشيو جنايات. حرقنا النعمة، حرقنا النعمة، نسينا ما قابلناها شيء. قلنا المخزن فين كانت عينيكم حتى خليتو الطنجره تحرقت. امي انت بقى فيا. لا سعيد. عندك اخويا تقول لي انا، عندك تقول لي مافيا سرقات، عندك تعاود هذيك الكارثة. غادي نعاودها. واحد النهار اخوتي مافيا كانت غادية، مشاو رفعوا شكاية، مشات مافيا دايزه. ايوا واحد الكلب مسكين حاطين له اللي كتب الله شي وحدين، دازت وطيرت في خد وزادت هربت. ومشينا عاودنا لها هاد السر، تا تمشي تحطو في الشكاية. دات على ريتزو كربس على هذيك. وريتزو مشى ديناه باش يكسب واحد الكلبة، صدق مكسب كلبه اخرى، وداروا له حاله اغتصاب. حاله اغتصاب كلبه قصيرة. ويلي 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 الشيطان، ويلي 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 الشيطان. هذيك عندها اسرار كبار علينا هذيك. كيفاش مشات لهذيك النسوة؟ عندك تعاودي المشكلة ديال طوكيو فاش مشات للنسوه بحال بحال. ويلي غير سكتي. يا ماشي طوكيو، حصلت طوكيو. ما شكون عندك جوج كلبات، سميت الكلبات. طوكيو مشات المافيا، ماشي طوكيو حصلوها مع مافيا، ما رضيناش نقولوها في الحومه. طوكيو مشات المافيا، حتى هي صدقت حكاكه. اش هادي؟ انا شفت هادي. تحرشني مع في هذه. عندك مريم ازرب، عندك تعاودي على طوكيو مافيا، ماشي طوكيو، ماشي مافيا مسكينه تعرضت لعملية الحكان من طوكيو، من ما عرفتش سميتهم، مافيا. مافيا مع طوكيو. مافيا مع طوكيو، كلبه مع كلبه. مصيبتنا مصيبة يا خوتي، هاد ربعت الكلاب. مصيبتنا مصيبة، هاد ربعت الكلاب. حالة دابا مافيا في حاله خطيرة، هزوها كتموت مافيا. نفسيتها قبيحه. ريتزو ما كانش وناضت قرقت في طوكيو. طوكيو كرز في مافيا. دابا راه كلشي حالته خطيرة. فين خرجت خديجة زيون؟ واش ميته ولا حيه؟ خديجة زيون عندها شي خدمه، راها مسافرة لديفراسيا. منين رجع لي الادسنس ناضت هي تسافر وطريق السلامة، وصبر لي ماها بالربح المولاها. والله يجيبها على خير. معلوم تجي على خير، حنا نبغيوها تموت، نبغيو خديجة زيون تبقى لنا حيه. دابا تفرج تبقى تموت بالضحك. ما طاحت الشتا، طاحت غير شوية نشنشت، الدبان هاج على العسل د العنب. سمعتوا اخوتي؟ نايضه حاطه باطل على مرا كبيرة اللي كانت كتاكل القصع السكسو ديالها، اللي كانوا كيمشيو لها الكوكوتات ديالها، اللي كانت كتخرج نخنوخ تعمر له جنابه وهو الله يخلف عليك خانطي، ديرنا شوية د الكبده اخانطي، ديرنا شوية د كوطليطه خانطي، خانطي ندي هاد الشويه الاولاد خانطي. كتقول له يا عمر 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 داكشي في الكويرطات، عمرو عيط سير جمع هادشي ديه نخنوخ. نعلة الله وعليك، نعلة الله وعليك. وانت قلتي ما قادانيش، ومنين تمشي انت للحبس شكون اللي هيقول ما قادانيش؟ شكون غتخلي خليفة عليك؟ شكون غادي تخلي؟ شكون غادي تخلي موراك؟ نعلة الله. حنا غادي نقول لك واحد الكلمة، نقول لك واحد الكلمة، جاوبينا على المعقول. اما اخوتي راهم سبوا حياة، راهم عايروا زينب عاكف. زينب عاكف ما كاينش اللي عايرها، زينب عاكف ما كاينش اللي يسبها، زينب عاكف ما يشرفهاش تدخل عندك، زينب عاكف لا يرضي الله باش تدخل عندك. هذيك ماشي مجرمه بحالك، هذيك كتخاف الله سبحانه الا هو، هذيك انسانه راقية وكتعرف اللي عليها وما عليهاش. زينب عاكف عمرهم ما يحلاو لها ولادك من يعايروها بواحد la maladie اللي هي كتعاني منها وكيعانيوا منها البشر اللي فوق الارض، كيعانيوا منها حتى الحيوانات، مرض السرطان. شكون اللي كتكون قدها قداش كتوزن طون وكيجيها مرض السرطان وكتولي قد الخيط. اما زينب عاكف هزها رزقها وهزها البلاد اللي راها فيها، وهي كتهز الناس السرطان وكتديهم عندها تداويهم حيت كتحس بمرض السرطان. باش تهضري انت على زينب عاكف، الحكومة مرحبا والف مرحبا، باش تهضري انت على مرض على زينب عاكف وتقولي الناس عايروا مرض زينب عاكف، زينب عاكف عايروها بناتك وسبوها بناتك وشهموها بناتك وقالوا فيها الكلام القبيح بناتك وما قروش بالخير بناتك. حنا ما كليناش ما كلاو بناتك وما كليتي انت وما صرتي انت. انت خرجتي الهضرة في زينب عاكف وقلتي خوها سرق وامها خصها هي تغرم لامها. انت قلتي لي ما كتحملش امها، انت قلتي لي عندها مشاكل غويصه مع امها. انت السيدة عاودت لك اسرار وعاودت لك كلام وانت خرجتيه وصيفطت لك حوايج على الناس وغدرتيهم. 3 المليون ديال بنت الحاج الغداره بحالك، هذيك بنت الحاج غداره بحالك ومجرمه بحالك، وعبرتي على امها اللي منطقتيها بديك 500. ولكن زينب عاكف لا يرضي الله باش تبغيك تاكلي فلوس اليتامى. زينب عاكف كتمشي للحج 3 4 المرات، ما كتخلي عمرها وفي وقت الحج هي فيه باش تجي انت زينب عاكف تفسدي لها وضوها وتفسدي لها صلاتها وتفسدي لها ايمانها وخوفها من الله، وتقولي زينب عاكف كتدخل عند القنوات اللي كيضربوا في العرض. زينب عاكف واخا نشوفها بعيني ما نتيقش، ولو انا الجمال زينب عاكف كنعرفه وكتابه زينب عاكف كنعرفها، وناس دخلت عندهم وعاطيني الكلامونيت لحد هذا النهار، لحد هذا النهار في واحد الكوط عاطيني الكلامونيت ودخلت ماشي زينب عاكف. وتقول يا اخوتي تجي تلاهي الا لا حنا سبينا زينب عاكف ونعتذر من زينب عاكف. خليها في التقار، خليها في التقار لهاد الجهة. ناقشي معنا المواضيع، ناقشي معنا المواضيع. حياة اخوتي راه سبوا حياة كلبه بحالك ومقطعه بحالك ومخرويضه بحالك وهداره بحالك. شوفي اللي فيه شي حاجة كنقولوها واللي ما فيهش ما كنقولوهاش، فهمتيني؟ حياة انا هو اللي غادي نعريها، نخليها ديما كتصيفط ديما كتكمل. حياة انا ما عاودتليش وما هضرتش معايا، هضرت مع وفاء الريفية وقالت لها راه صيفط لها اكثر من 11 مليون من نهار اللي تعرفت معاها لهنا 11 مليون. هي كتشكر زينب عاكف، كتهبط لها اليد والرجل من زينب عاكف. ونتحداك تعطيني النمرة ديال زينب عاكف في الحياة، اعطيني النمرة زينب عاكف في الحياة، اعطيها لها. سيري سيري اسيري يا الرهبانيه، سيري وسيري. ولا بغات انا حياة نعطيها النمرة نعطيها لها، الا بغات النمرة انا نعطيها لها نعطيها لها. انت في التالي من تزمطتي وتكرزتي وعرفتيني هادي نعاود لزينب عاكف، قلت لي راه ما سميتهاش زينب عاكف. منين بغات اختي حسنه بيوتي تجيب لي النمرة ديالها par site، غتدخل وتجيب النمرة ديالها. ومنين هذا قلت لي لا هي راه ما سميتهاش زينب عاكف. فهمتيني؟ هي سميتها شي حاجة اخرى، حتى هذا ونقول لك شنو هي سميتها. تفاهمنا؟ نعلة الله وعليك، نعلة الله وعليك الى يوم الدين، الى يوم الدين. يا الكذابه يا الرهبانيه، تجي تدخلينا حنا ديك الدخلات ديال اخوتي الناس اللي كيعتقوني الناس. سبيت، كنت عايرت مع عيشه la vérité، مع عيشه la vérité كانت عايرتني، عايرتها، هضرت معايا ما عاودش جبدتها، تكلمت معايا ما عاودش جبدتها، صافي. قالت لي راك عزيز وانت هي عزيزه وخيرها في كرشي، وكنت تسرعت، كنت تسرعت اللي عايرت ديك الانسانة، فهمتيني؟ صافي تسالى الكلام وتسالى، واخا هي كان عايرتني انا ما نعايرش، ما نديش عليها. بنادم اللي يكون داير فيك الخير ما تديش عليه، وماشي مجرمه بحالك، عندها واحد القلب رحيم عليك. النهار اللي طلعت كنعاود حيت حكاكه ولات تهضر. الله يكبر بك، سمعتيني؟ تا هذه كندير عليها live، بلاتي هندير عليها live، فهمتوني؟ انا كنقلب اللي قلتوا لي نعطيه، كنقلب ونعطيه اخوتي. سمعتيني؟ المجرمة جيتي بغيتي تلاحي على امي الشرافه، راه امي الشرافه اللي طلعت، وهي امي الشرافه، هي امي الشرافه براها القضاء الحمد لله، براها القضاء الحمد لله. وكديري لوجهك، هي قالوا لها سيري بحالاتك، وكيل الملك قال لها سيري بحالك، وال dossier ديالك خصو يرجع، خصو يرجع باش يشوفوا شنو هادي تندار فيه. كتسمعيني؟ باش يبان شنو هادي تندار فيه. نعلة الله وعليك. انصاف بنتي طلعي، طلعي انصاف العزيزة، طلعي. اللي دخل كله مرحبا به، انا راني اللي شفتو كنعطي، راه عارفيني كنهضر. سمعتيني؟ شوية خوتي. سمعتيني؟ المجرم كلشي عنده الكلامونيت، وكلشي عزيز، وكلشي غالي، وكلشي راه في بلاصتو، وكلشي راكم الفوق الفوق كاملين. ماشي اللي عنده الكلامونيت احسن من الاخر، ماشي اللي عنده الكلامونيت احسن من الاخر، كلكم عزاز وكلكم غاليين وكلكم فوق الراس. كتسمعيني يا الكلبة، يا الشيطه على حبابك، يا حكارت اختك، يا حكارت امك، يا اللي ما كتحنيش حتى فمك، ما كتحنيش حتى فمك، ما كتحنيش. سيري سولي غير فمك، وامك ملي ما بقيتش نعطيك انا، ما بقاتش تعطيك عالم سوسو ولا لك امينه ستين، وساليتي من المشيان عندها، وفضيتي ونضيتي من المشيان عندها، صافي شديتي التقاعد دار الرضا، شبعتي رضا والمرضيه، واللي بغيتي ولادك يكونوا مرضيين بحالك، عمرهم ما يكونوا مرضيين، عمر ما تحلمي بها، عمر عمر عمر، سمعتيني؟ عمرك انت ما تحلمي بها. هي المجرمة، هي الشيطه على حبابك، يا الشيطه على حبابك، يا الحقاره، يا اللي بغيتي صيفطاني والسيدة بغيتي تقلبيني على امينه. امينه ما كنتقلبش عليها انا، امينه ما عمرني نتقلب عليها انا، فهمتوني؟ والبارح هضر معايا خاي البشير وقال لي كاين الناس اللي كيتصلوا وكيبغيو يقولوا لك شي اخبار، ولكن انت كتقول اللي بغاني ما نعاود يعني بنادم ما يعاودليش، اللي يعاود لي شي حاجة نعاودها في live، انا كنولي نجددها، ما يعيط لي حتى واحد ويعمر لي قلبي. اللي بغاني الهضرة نقولها في live يعاود لي، اللي ما نقولهاش في live ما يعاودليش. عندي مشاكلي اللي ما كنعاودش في اللايفات، عندي ولادي اللي ما كنعاودش عليهم في اللايفات. اللي معيط لي يعطيني autorisation نعاود في live مرحبا، اللي هادي يقول لي لا انا قلت لك ويعمر لي قلبي ويقول لي ما تقولش، لك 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 كي جيتكم. انصاف مرحبا بنتي انصاف، لك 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 او لا امينه ما يعاودليش، حيت انا ما كنعاودش على ولادي، انا ما كنخرجش اسرار ولادي، انا ما كنخرجش اسرار عائلتي، نستر داري ونستر الناس ونستر مالي. انا قلبي ثلاجه كتخبع فيه الماكلة، انا قلبي ما راهش ثلاجه نهز هم الناس ما يعاودولاش. اللي يعاود لي نحط امو بوجهه، واللي عنده شي حاجة عليا يحطها، اللي عنده شي حاجة يحطها. الخنزير اللي ولدوكم اللي عنده شي حاجة يحطها. سمعتوني؟ باش ما يجيش شي واحد انا يبقى يتريقل عليا ويدير عليا ديك محنة الدجاجة بلا بزازل، ماشي معايا انايا. ما يعاود لي حتى كنطوح، حتى كنطوح ما يعاود لي. انا كنقولها وهنا كنولي نعاودها لكم. اللي عاود لي شي حاجة والله مسدو محطوطة في live. اللي عاود لي شي حاجة يمشي بحال ازروال، صافي شي داوي راسها. انا قلتها لك في live، سيري داوي راسك من داكشي اللي كيهبط منك. دايا واحد القنطوح جاب لها الميكرو، سير اللي عاودتي لسيادك، يلا سيري لامك داوي راسك. تجي وانا تبقاو عليا انا هادي نقول ونقول لك والتقليد عليك. سير اختي التقليد حطيه على امك تسترك، انت ما سترتيش راسك وجاي عندي انا باغي نسترك. انت ما سترتيش راسك وجاي عندي انا باغي نسترك. انا امينه هي غا عاودت لي قالت ليها شنو وقع، حليت live. مازال ما نزلت من الطاكسي طلع لها الاشعار. تعاودوا ليش؟ انا كنقولها لكم. امينه لا اخويا هضره كاينه ولا ما كايناش؟ ديالاش ما يعاودوليش. لا صافي اخوتي، هو هو تيقولها لكم، تيقول لكم انا كنعاود، ما جيت واحد يعاود. واش انا قلبي اللايكات اخوتي، اللايكات واللي يقدر يدعم لنا هذا ال live. سركم في بيركم، سركم في بيركم، وفي قاع البير كاين سعيد. قال لك سرك في بير وفي قاعو كاين سعيد، كاينش البير. سركم على طرف لساني، لا قلتوه لي نقولو. سركم على طرف لساني، الا قلتوه لي نقولو. شفتوا البير فين هو؟ ها؟ ها؟ ماشي في لساني، لداخل هنا. ها؟ سركم على طرف لساني، كي تقولوه لي نقولو. وحده مسكينه معيطه لي كتعاود لي واحد القصة الخيال، قالت لك راني حبلت من عمي وبغيت نقول لك وطلب لي وما تقولهاش. قلت لها طلعي بوجه مكشوف ونفرشو عمك، مرحبا. تجي تريكلي عليا انا، ما كيتريكل عليا حد، عبر عليك عمك. سمعتوني؟ معيطه لي قالت لك بغيت نقول لك واحد السر، راني اتالم في خاطري وامر من ظروف صعبة وما قدرتش نقول هاد السر. ولدي كيدور قدامي، واش نعيط له ولدي ولا نعيط له ولد عمي؟ وراني اتالم من هذا الاسر. قلت له غير هضري قولي لي شنو كاين. بغيت ما كتبغيش تخرج لي من فمي، هذا هم هزه على قلبي وهزه على كتافي. كنمشي نخدم في القهاوي وكنخليه للناس، و des fois ما كنبغيش نرجع عنده، وكنبقى في الليل ملي كيكون ناعس كنشوف فيه هكا ناعس، وكنبغي نقول واش نقول له ولدي ولا نقول له ولد عمي. جي عند سعيد يعاودك يقول له حفيظي. ما خلاتنيش مألم مع الظروف. ودابا بغيتك تساعدني، مجموعة فيا 6 شهور ديال الكرا وكاريه ب2000 درهم، مجموعة فيا 1,040,000 ريال بلا الوراق ديال الماء والضوء. ودابا بغيتك تطلع في live وتطلب لي لا جات على خاطرك، ولو تجمع لي غير 1,040,000 نطيح معاها ونوض. ايوا ايوا قالت لي نطيح معاها ونوض. قلت لها اتمنى من الله هاد الجرأة اللي قلتي ديريها لي في فيديو وتعطيها لي، نشارك هاد القصة مع خوتي المغاربة باش تكون للعبرة ماشي للفرجة. قالت لي لا انا ما نبغيش نبان. ايوا قلت لها ما بغيتيش تباني سيري قولي له الحقيقة. سمحي فيه، هاربي، ديه الخيرية. عندك نمرة زينب أمينة؟ أمينة عندك نمرة زينب؟ وأمونة هكا كدير لي يا وليدي بالدموع. طلعي نمرة طلعي زينب معانا، غدير مداخلة. زنوبة طلعيها معانا. ايوا تأزمت معاها وبينت لها راه بقات فيا، تا كملت المعاوده وعاودت. قلت لها بحال هاد القصة كانت كتعاودها لنا حنا الله يرحمها. قلت لها ولا تكررت، حيت حنا كانت كتقول للبنات جمعوا رجليكم، لا ما تحلوش رجليك. كيقولوا راه حنا لبسيتك الشيطوي، كتقول له راه غير عمي، كتقول لها يعطيك العمى عمك راه يخليها فيك ستري. راه كانت حقا واحد الجاره وقع لها مع عمها، وراه كان حقا وقع لها مع خالها، باش ديما كتخلي ديك الحدود. هذه مسكينه ما بغات حتى واحد يدعم لي هذا ال live، ما بغات حتى واحد يدعم لي هذا ال live. جيتكم انا تحت من السماء، انا اسرائيلي، انا امي زعما ما والو، ماشي مشكل. طلعتي زنوبه؟ راني طلعتها. وطلع زنوبه. قلت لكم اخوتي، وجات مسكينه تعاود لي هذه القصة الحزينة، وقالت لي طلب لي انت في live، وقالت لي راني كنهضر معاك والخديه فزقت. قلت لها الصباح منين تنوضي دابا العشية هذه ما تطلعيهاش للسطح نطيح عليها السمرة، حتى العشية حتى الغدا الصباح وطلعيها للشمس تشمش الخديه. سمعتوني؟ سمعتوني ولا ما سمعتوني؟ قلت لها حتى العشية وطلعي الخديه تيبس، تجي وانا تريقلو عليا. زنوبه ما بغيتيش تطلعي؟ ولا راني طلعتها. عينا نطلعو. وجات كيتريقل البنادم عليك، كيسحابو انت راك حولي بالقرون. انت راك حوليه. عرفتينا ولدي سعيد، الله لا الله يحفظ امي الشرافه، امي الشرافه في عار الله، امي الشرافه مراشي حتى لا مشات للحبس تمشي غير على شرافه. شرفه خصها تدافع على شرفها، والحبس ماشي روضة، غير طيحه ونوضه. وتا حنا نخدموا ونشرشروا. منين تكون داخله للحبس امينه دير فيديو، منين تخرج من الحبس ندير انا live وتعاود لي امينه. والله ما خرجت عندي امي، والله ما خرجت عندي امي. عكروا لها المساجن وضربوا لها تماكيجه المساجن، وخرجت امي كتشعل وداخله، خرجت بشيان كيطرطق وبيجامه كطرطق، وهذيك ال gardien بقى حل عينيه فمي كيقول لها زيانيتي هنايا شرافه. عاوتاني المرة الجاية عاود قلنا خرجت شرافه، ضعافت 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 وزيانت ودارت لك ال sport ولات تجري، وراهم العام الجاي هيديوها لفرنسا مع المساجن تلعب العاب القيوه. هادي تجري راهم هيديروا العاب القوى للمساجن. راه كتريني بهم نوال المتوكل. كانت تشوف امي كتجري وتعيط اللي يجري معاها. منين تخرج امي الشرفة نعطيوها مليون مليون انا وامينه على الحبس اللي دوزت، وحنا ندخلوا 100 مليون. امينه تعطي 100 وانا امينه تعطي مليون وانا مليون، نعطيوها جوج باش تمشي للعمرة تغسل ذنوبها. صافي مالنا ما تحفن. قلتي طلعني يا زنوبه وما طلعتيش. امينه نعطيو انت متفقه معايا منين تخرج امك من الحبس نعطيوها مليون مليون، حنا نجمعوا 100 100 100 مليون 100 مليون ونعطيوها مليون باش تمشي للعمرة تغسل ذنوبها تنسى الحبس. لا غتكون خرجت مع العيد الكبير، ما شريتهاش الحولي انا، ما عطاتها حتى ريال. ما تمشيلاش الحولي حتى حاجة. صافي انا ما نعطيهاش ديك المليون، كنت نعطيها ديها للمهايه وكلي لها شوية ديال الكبده وشوية ديال هذا وصلت على النبي. مالنا هادشي اللي نديرو صافي، هادشي اللي نديرو. مالنا شريو لها الحولي. ما كجلست في الحبس راهم كيعيدوا للمساجن، هي بغات تخرج قبل العيد الكبير، ما قال لها حد تخرج قبل العيد الكبير، حنا ما كناش عوالين نعيدوا. حنا ما كناش عوالين نعيدوا، هي كتقصقص خرجت قبل العيد الكبير شغلها هذاك. كجلست مؤسسات سيدنا، كان سيدنا يعيد لهم، هي خرجت شغلها هذاك، تحمل مسؤوليتها. سمعتوني؟ صافي تسلق بطاطا راه مزيانه لها، مع غادي تكون دارت ال sport في الحبس، اصلا اللحم ما مزيان لهاش، اصلا اللحم ما مزيان لهاش، كيدير la goutte، اللحم كيدير la goutte. امينه انت مازال ما تحليش. لا ما نحلش دابا، لا كيدير هي اصلا فيها la goutte ما كنحلهاش. عبرتي، يلا غنخليك. الله يحفظك، شكرا لك، الله يحفظكم. قلت لكم اخوتي مالنا حنا قلنا لها خرجي امي شرفه قبل العيد الكبير من الحبس، ما قلنا لهاش خرجي قبل العيد من الحبس، هي كطير، هي بغات قالت لك تخرج للحرية. خرجت للحرية شغلها هذاك، تحمل مسؤوليتها، تحمل مسؤوليتها، اللي حرك شي شطبه يجرها. حنا ما كناش عوالين نعيدو. يا شتي يا البعراويه كي بقيتي طيري، شتي كي بقيتي طيري مع الطيور، عينا نقول لك تكمشي حتى العشية غادي نعاود لكم. راه مشيت للطبيب والله العظيم اخوتي، والله خوتي الا مشيت للطبيب حالتي الشكوى مريض، والله الا مشيت للطبيب قسما بالله. راه عيطت لي اخوتي بسمه ابتسام شانيل، ولقاتني اخوتي في الطبيب، وراني حالتي والله الا حالتي الشكوى الله، الشكوى الله. العشية والله تنعاود لكم نوريكم l'ordonnance ديال الدواء، اللي بغى يتعاون معايا في ديك البوماده الله يخلف عليه، اللي ما بغاش يشغلو هذا. راني اخوتي كنموت الشكوى الله، مريض والله قسما بالله الا مريض، مشيت للطبيب اخوتي. المهم حتى العشية ونشارك معاكم l'ordonnance ونشارك معاكم الطبيب. مشيت للطبيب قسما بالله الا كان عندي rendez-vous، ايوا الصحة ما بقاتش، حالتنا الشكوى الله قسما بالله، حالتي حالتي. خرج لي pommade والله الا خرج لي pommade، اللي بغى يتعاون معايا فيها، اللي بغى يتعاون معايا فيها الله يفاجئها عليه. نوريكم النهار والشهر وكل شيء. في العشية نعيط دابا تشوفوا ال pommade، مالي نخليكم كاع نتوما مفقوسين بلا pommade. انا نوريكم والله العظيم الا كذبت عليكم الله يخلصني. بغيتو تصيفطوا لي باش نشري ديك ال pommade، الله يرحم لكم الوالدين. ما بغيتو شاي جودكم يغطي، ما انا ما نقول لكمش، انا ما نقول لكم والو. حنيتو فيا وشيتو لي ال pommade، جزاكم الله كل خير. ايوا ما بغيتوش هادشي بلي ال pommade، ما عندي ما نقول. نتوما تعرفوا قسما بالله الا راني كنت في الطبيب. قسما بالله الا كنموت، حالتي الشكوى الله. انا مرتي انا مرتي ملي كنحتاجها للسعايه كتهرب ما كنلقاهاش، كي هي كي ولادها، كي هي كي ولادها، الله يستر. ملي كنحتاجهم هكا شي حاجة ديال المعقول كيهربوا مني، كيبغيونيش نسعى. قسما بالله الا مريض كنموت الشك والله. خرج لي pommade قدها قداش، عرفتي من الصباح وانا شاد النوبة وكلشي كيحرقني وصحتي ايوا خرج لي pommade. اش غادي ندير؟ شوف كنعيط للاولاد ما كيجاوبونيش، كنعيط لمن ما عيطت ما يجاوبونيش. هذا هو حالي، هذا هو حالي مع هاد الاولاد. ملي كنحتاجهم هكا كنبغي نقول لخوتي المغاربة يعاونوني، لا جاوبوني. فين راك الحبيب؟ الله لا جاوبوني، جاوبوني. خصني نقول للحبيب، الا ما قلتش للحبيب ابتسام شانيل قولي لهم واش كنت. الو صيفط لي ال pommade والورقة l'ordonnance مع ريم، قولها لماما، قول لها تعطيني ال pommade و l'ordonnance. اللي بغى يتعاون معايا في هاد ال pommade و l'ordonnance الله يكبر به. خلصت قسما بالله وما تحلفونيش نحلف لكم الا خلصت الى 9 الاورو اللي خلصت عند الطبيب، لان خصني نخلص وعاد يعطيو عاد يردوها لي la part de la sécurité sociale. خلصت على sécurité sociale. وال pommade الا خلصت فيها 240 ريال، اقسم لكم بجلاله الرحمن الا خلصت عليها 240 ريال، الى 2000 ريال حيدتها من الجلد، حيدتها راه دمعه مني تحرق. وبنيتي بعدا كتعجبني، غير قلت لها جيبي جات حريره عندي هذه كتبغي تدبر عليا. حفظك يا الحبيبة، شنو جبتي لي الدواء؟ كتجي كتجري بنيتي يعطيك الصحة قسما عظما. والتقليد على رقبتي. ها انتم، ها التاريخ، ها التاريخ، ها انتم اخوتي راني كنموت، راني ها ال pommade اللي كتب لي، ها ال pommade اخوتي اللي كتب لي، ها هي هادي، ها هي اخوتي ال pommade، لا antibiotique ولا كي كتقول، ها انتم ها antibiotique، ها لا المهم ديال الخطر. تعاونتوا معايا شريتوا لي ال pommade قسما بالله، وغيستيو تا وحشاوها لي غالية بالتوامن 240 ريال 43 ريال. باش شوفوا قديده، شوفوا على بوميطه، باش تعرفوا العبار. ها شوفوا البوميطه، شوفوا البوميطه، ديرها في جدق وتاكلها. ها انتم ديرها في جدق وتاكلها. بغيتو تعاونوا معايا تصيفطوا لي super chat، جزاكم الله كل خير. وجا الله هادي نشريها ب 200 la part ديالي، وعاد la mutuelle هادي ردوا لي ديك 240 ريال. عاد خصني نعمر الورقة ونصيفطها la mutuelle تردها لي. هانتوما اخوتي، ها l'ordonnance، مشيت اخوتي للطبيب. هانتوما اخوتي، هانتوما تاريخ، ها السمية ديال ال pommade باش ما تلقاوناش كذاب، حنا مصداقية، حنا المصداقية. هانتوما ها السمية ديال ال pommade، هاي هانتوما ال pommade راه قدها قد الحال. راني حالتي الشك والله، والله الا حالتي. فين هي ال pommade؟ هانتوما قال لك ما يديروهاش الحاملات. هانتوما خصني نسول واش الرجال كيحملوا ولا ما كيحملوش. الرجال ما كيحملوش. خصني تندير ال test الحباله عاد نديرها ولا. قال لك ممنوع على الحاملات. هانتوما اخوتي ممنوع على الحاملات. قال لكم ما نديرهاش وانا نسوق. شوف اخوتي، شوف اخوتي، غالية اخويا بزاف. يحسن عون يكبر بيك يا اللي كتحسوا بيا، يحس بكم الله سبحانه. نتوما كتحنوا فيا، ربي يحن فيكم. هي اللي بغيت لكم، ربي اللي هادي يحن فيكم، ربي اللي هادي يوقف معاكم. صيفطوا لنا شي super chat، رحمونا على هاد ال pommade، عاونونا فيها، يعاونكم الله سبحانه. العوله راني حالتي لا تحل عليا live. نبيل سعيد خوكم كيموت. ها انت العوله، ها انت العوله، ها l'ordonnance. انت ما بغات حتى واحد يتعاون معايا العوله. ها ال pommade العوله، ها انت بالحك قد الصبع. ها خلصتها ب 240 ريال العوله، ب 43 ريال، 43 ريال باش خلصتها، 243 ريال. ها انت ال pommade، نديرها العينية. ها راني كناخذها تقريبا كل 3 شهور، كل 3 شهور كناخذها، كل 3 شهور كناخذها. حالتي يا خوتي، حالتي حالة اليهود اللي يعطيها حتى اليهود والنصارى. علاش تعمل حالتي تمشي اليهود والنصارى؟ حالتي حالتها العين. اللي بغى يتعاون معايا جزاه الله كل خير. واللي ما بغى شيء لينا الله. والله ما خلصت الى 19 9 الاورو، 18 19 100 18 100 اللي خلصت. ويردوها لي حتى بعد غدا ان شاء الله، عاد يردوها لي. ما في قلبكم لا رحمه لا شفقة. وراني لاباس عليا، انا في عار الله، انا في عار الله، انا في عار الله. ما بغيتوش تحنوا، وانا في عار الله. قولوا والله احد عليا، ما مريض ما فيا حتى حاجة، ما مريض ما فيا حتى حاجة. فاتي وجده ناضت تبكي. ولا خوتي لا، وشوفوا يا خوتي، انا كنقول لكم عندي 47 عام، والله الا حصل وانا عندي غير 46 عام وشهر. ها هما كاتبين لي 46 ans et un mois. وانا باغي نطير، عندي 47 عام، عندي 47 عام. هما راه l'ordinateur اللي كيعطيهم، عارفين لي كلشي، l'ordinateur اللي كيعطيهم هادشي. والله الا وانا جالس كنتقرح، باغي نكبر بلا وقت، تقول باغي نكبر باش نتزوج. شوفوا شحال عندي، 46 عام وشهر، 46 عام وشهر. سمعتوني؟ وانا كنبقى نكبر في راسي ونبقى نبين في راسي. والله ما تقول لا باغي نكبر باش نطوال. خلق نهار 21 شهر 9 79، وانا راني عندي 47 عام، عندي سنين. هاد 47 عام ما بغاتش تجي. منين دخلت اليوتيوب انا كنقول عندي 47 عام، حرام ما بغات تجي هاد 47 عام، وقيلا هاد 47 نموت فيها. هاد 47 عام وقيلا نموت فيها، ما بغاتش اخوتي تجي هاد 47 عام. تحية لكم اخوتي، الله يكبر بكم، الله ينوركم، الله يحفظكم، وشكرا لكم من القلب، وشكرا لاي واحد اللي دعمنا ال live، الله يكبر بكم، وتحية للجميع.